بتدور على حاجه معينه يا باشا اساعدك؟ اهلا. اهلا. ازيك؟ ازيك؟ عامل ايه؟ الحمد لله. اسمك اسمي خالد. ازيك يا خالد؟ الحمد لله. عامل ايه؟ الحمد لله. شغال هنا؟ شغال مبسوط شغال. في شغلك هنا؟ مبسوط؟ اهي ماشي يا باشا بالزق، نشكر ربنا على كل حاجه. انت ابن حلال. ابن حلال. انت ابن حلال. ابن حلال وانا هساعدك. ساعدني. امرني يا بس باشا. انا عايز امرني. يعني عايز خدمه بسيطه. امرني يا باشا، انا لو اعرف مش هتاخر عنك. في حد عمل حادثه موتوسيكل؟ ايوه، وجه امبارح. ايوه بس امبارح. انا الحقيقه مش فاكر اوضته رقم 1 2 3. انت حضرتك تقرب له؟ ماجد اخويا. اخوك. هو اوضه كام؟ اوضه رقم كام؟ اوضه رقم كام؟ الاوضه بتاعته. يا نهار ابيض يا باشا، ده كتير عليا قوي. لا خالص. ده كتير عليا قوي. لا مش على العموم هو في اوضه 66 في الدور الارضي. ايوه. تعالى يا خالد، تعالى. امرنا يا باشا. شايف المبلغ اللي معاك ده؟ هيبقى معاك زيه كل شهر. تمام. بس بشرط واحد. اتفضل. محدش يعرف ان انا كنت هنا. انا ما جيتش. انا ايه؟ ما جيتش. بص، لو عملت كده هبسطك اخر انبساط. لو حبيت تقول الحقيقه، وده حقك تقول الحقيقه. حقي. وحقي برضه اقول لك واعرفك انا مين. شكلك راجل بتفهم وكويس. بس زي ما انت. معلش، زيارة من غير ميعاد. فريد، انت كنت عايز تقتلني ليه؟ انا عملت لك ايه يا ابني؟ سؤال واضح وصريح. انت ما عملتليش حاجة، بس انت السبب اللي خليت واحدة زي انجي تقول لي لا. يا ابني مشكلتك مع انجي مش معايا، انا مالي. قدامك كتير قوي عشان تبقى تلميذ في مدرسة فريد العدلي. انجي انا ممكن كنت اموتها ببساطة، بس ده مش هيعمل حاجة. موتك انت هو اللي هيخليها تتعذب طول العمر، وده هيريحني انا ويخليني في منتهى السعادة. يا ابني انت بتتكلم عن القتل كأنك هتقتل حيوانات مش بني ادمين، انت ايه؟ ما انتم كده حيوانات أليفة، شغلتكم بس تبسطوني، ويوم ما حد فيكم يتوحش هيبقى مصيره الموت. على العموم انا غلطت في المرة الأولانية، معرفتش اقتلك تقريبا، بس مش هغلط المرة التانية. فريد، لا يا فريد. غالية، أنا آسف. ماجد الله يرحمه، وأنا كنت المفروض أموته بالمسدس، بس المستشفى والصوت أنت عارفة، هو وصاني عليكي. هو كان بيحبك جدا، هو كان بيحبك. طبعا مش محتاج أقولك لو الحاجات دي اللي أنت شفتيها دي طلعت بره إيه اللي هيحصل. أنت هتروحي إزاي؟ معاكي فلوس؟ معاكيش. خدي دول، يلا روحي، يلا. اخر امل ليا في الدنيا بيموت قدامي وانا ساكته. ليه؟ ده هو الوحيد اللي شفت نفسي في عينه غاليه. الدنيا ليه بتستكتر الفرحه عليا؟
مش عارفة ومش مصدقة ازاي حضرت العزا بتاعه. انا لغاية دلوقتي مش مصدقة انه مات. دنيا، بقال الله، بقال الله. تعرفيش المرحوم مات ازاي؟ تعرفيش؟ يا غالية، ماجد كان بيحبك قوي قوي. تتعبيش نفسك، تتكلميش خالص. تعبها، تتكلميش، خليكي كده. بقال الله. ما نجيلكش في وحش يا فريد. الله يرحمه، ماجد كان صاحبي، الله يرحمه. هنعمل ايه بقى؟ حاول ياخد حاجة فريد العدل عايزها، الله يرحمه. يعني بالنسبة للفراش أنا حسبت عليها، يعني بقول الله. فات اسبوع يا انجي وانت ولا بتاكلي ولا بتشربي. طب كلي اي حاجه، طيب كده غلط عليكي. مش قادرة يا سمر، مش مصدقة انه سابنا ومشي. انا كمان مش مصدقه ان هو مشي، بس اللي انا مش فاهماه تقرير المستشفى. ازاي في الاول يطلعوه ان هو مات مقتول، وتاني يوم على طول يطلعوا ان هو مات موتة طبيعية؟ حتى البوليس اكد ان الحادثة موت طبيعي. هو خلاص كده دم ماجد هيروح هدر؟ انا عايزة اقولك حاجة يا انجي. اسمي ستك انجي، وبعدين انت خرجتي خالص وتقعدي زيك ده الكرسي اللي قاعده عليه. يا شيخه مش كفايه انك سبب في موته؟ ولا ما كانش نزلك المشوار ده ما كانش عمل حادثه ومات؟ اخلصي خالص واطلعي بره، مش عايز اشوف وشك. انا همشي يا ست انجي، بس في سر مهم لازم تعرفيه. فريد اللي كان بيحبك وانت رفضتيه هو اللي قتل ماجد. عارفه ليه؟ عشان يحرق قلبي وقلبك عليه. انا شفته بعيني وهو في المستشفى بيقتله، لكني مش هسكت تاني. انت السبب يا انجي مش انا. فريد كان هيقتل ماجد سواء جالي المشوار ده او لا. انا همشي يا ست انجي عن اذنك. يا غاليه، يا غاليه استني يا غاليه. خرجت من عند انجي وجيت على هنا، واديني بكتب جواب بقول فيه كل حاجة، لاني خلاص هنهي حياتي النهاردة، حياتي اللي ما بقاش ليها طعم من بعد ماجد. الو. ينفع كده؟ انا كنت فاكرك شاطرة، طلعتي ما بتسمعيش الكلام. انت ما تعرفيش ان الكلام بيدمر الصحة، واللي يقول سر فريد يتسبب في وفاته. انا مش هخاف منك تاني يا فريد، اعمل اللي عندك. ما انت فعلا مش هتخافي تاني، لانك اساسا مش هتكوني موجودة. ممكن بس تبعتيلي عنوان المدافن بتاعتكم؟ صح، نسيت. انت اساسا ما تعرفيش مين ابوك وامك. ما تقلقيش، هدفنك في مدافن الصدقة مع الشحاتين اللي شبهك. وخايف أيوة خايف من اللي جاي، تهت في دايرة غريبة، في وهم وتري حقيقة، مش عارف أنا ميت ولا حي. بالسرعة دي يا فريد، بعد حد يخلص عليا أعجل مشوار على الفاضي. خلاص
جايه لك يا ماجد.